لا ماكو ماكو، فاهمين؟ ماكو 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 ماكو. اويلي اويلي عليك عمي، ايش هالنومة يا بعد عمري؟ وهاي النومة مو الك يا ابو خاطب ودان، النومة للفقير الما عنده جفن. اويلي عالقاع لفتك، رحت وبعد ما نشوفك، روحه بلا رد ان شاء الله، خلصنا منك ومن طلايبك الشينة. عمي ايش هالغيبة عمي؟ يا ابو طول الحلو، يا ابو وجه الحسن، يا ابو صوت الحنين، يا ابو ضحكة الغنوة والمقبل الهيبة، رحت ما رجعت ان شاء الله. حجارة الخذتك طمتك. ربي ربي بجاهك يا من بسطت الارض ورفعت السماء، اريد هناك يتلقوه بالتيزاب ويحرقوه حرق مثل ما كان حارق قلبي. كان يلزمني بالخبلات ويقرص بيا يقرص بيا يقرص بيا يقرص بيا، وانا اقول صباري يا صبري صباري وين ترحين؟ صباري ما عندك احد، اذا هو قوي فوق الاقوى منه. وراح راح راح راح، شلون اشق هدومي، املخ شعري، الطم واذب لحم. ادري اشتغلت عندك خدامه يا زفر الجهامه، استملكتني انت والخلفوك، وراح الحيل راح الحيل، ظل العاقل مجنون وادق على الصادق واعميها العيون، وادق على الصادق واعميها العيون، وادق على الصادر واعميها العيون، وادق على الصادر واعميها احو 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 احو. لازم خلص ناصبك يا عزلاء. من حرقة قلبي خاتون، راح والينا وتاج راسنا، راح ابو بيتنا وشحط بالبيت، لو ما رجع راعي. يا لا رحمة الله، قولي غسلتي فناجين القهوة، نظفت المكان؟ سويتها مثل الثلج تلمع لمع، بس خاتون خاتون ما ظل احد بالولاية ما قام بالواجب. خايفين علي، جايين يشمشمون الاخبار، يدسون عيونهم بالزوايا والزواغير، يفتحون اذانهم حتى يعرفون شكو عندنا، شنو اللي صار بينا. مو كلهم كلهم ناس فقر، طمعانه، غيرانه، نظفوا البيت من وساختهم وريحه انفاسهم ونظرات عيونهم. لا على بختك خاتون، لا تقولين هيك، ذولا ناس ما لهم اذيه على احد. ملعونين، هو هذا اللي يستحقوه، لعنه لعنه فرقعهم من راسهم للقدم. هو هذا اللي تستحق هذه الولاية الملعونة اللي بيها نهر نهر يصب من فوق لي جوا، واهلها يموتون جوع وعطش. لعنه لعنه على الظالم. حكي مش وليتي خاتون، خدامتك بين ايديك، فدوى لعيونك اشتري، انظف البيت مرت اللخ، اسوي الك مثل المراية. على كيفك يما، على كيفك، مو زين على صحتك. ليش انا بقت لي صحة من وراك؟ واحنا شنو اللي سويناه؟ شحدها اللي يسوي شيء واني ما عندي بيه نفس. سمعاني، مو صغار والوقت صعب، واني ما اريد اعارك كان واعارك الوقت. كل وقت بيكم تقعدوا تخيط هدوم، تخيط عدل. طلع من شباك ما اريد، طلع من باب ما اريد، ضحك بصوت عالي ما اسمع، الى ان الله يقسم لكم النصيب وترحل. وين نروح؟ وين؟ غير بيت الرجال اللي راح يجيب الحضرتشن. ما مبين راح يجي هذا اليوم، ما مبين. ليش؟ اشو انت غسلتي ايدك فرد مرة؟ كلها مش بعد بالعشرين. لا لا يما لا، أنا نسيت 20، بلي نسيتها، نسيت حلاوتها، نسيت أحلامها، نسيتها. صار لي 10 سنين من نسيتها، نسيتها من يوم لما شعر ظفرته نسيتها، من يوم شديت حزام على بطني نسيتها، من يوم بدأت ثيابي تعرض علي نسيتها، لكم نسيتها نسيتها. كازك كل شيء قسمه ونصيب، صبرا. اصبر، أني أصبر رباب، أني أصبر ماجدة عليا، أني أصبر ليش خديجة، أني أصبر خديجة. خلاص صباري، خلاص صباري، أنا أصبر يما، أني أصبر أصبر لكم الشمشي لازم أصبر، الشمشي لازم أصبر، بخنقة البيت لو نفرس العب اللي راح عن عيوننا، الشمشي لازم أصبر، الشمشي رشفة الخوف، رشفة الخوف. وأني كل يوم أودع جزء من شبابي ومن ضحكتي ومن حمرة خدودي، لكم الشمشي، الشمشي لازم أصبر، الشمشي. كافي كافي، ابو كم ما صار له غير ايام بقبره، بديت ادبكن على ارواحكن. سكتي عاد فضيلة سكتي، الله يقيها لأمك. شكو عليك؟ شكو عليك؟ نهدت فلوس، نهدت فلوس وذهب حضنتيها على قلبك، جربت حظك مرة وراح تجربي مرة اللخ، شكو عليك؟ من يقول؟ الفلوس، الفلوس ولمعان الذهب اللي راح يعمل العيون عن هواي عيون. وليش؟ تقلدين علي؟ انتي تقلدين علي؟ بيش انتي احلى من يابها؟ قولي بيش؟ ولي حرقي بدمك وسمي بدنك بالغيره، ادري بيك تغارين مني، تغارين لان ورثي اكثر من ورثك، ورثي اللي راح يخلي كل شاب بالولايه يبوس ايدي حتى اقبل اتزوجه. حتى يتزوجها، حتى يتزوج فلوسك، حتى يتزوج فلوسك، ورا ما راح يهج بروحه العزيزه، ورا ما راح ياخذ اللي وراك اللي قدام. سكتي لك؟ سكتي حقوده غيورك. كافي كافي كافي، ما تستحمل هذا الحكي قدامي، قسما التربه جنة انت تحت قلبك هيك حكي اجلدها لحد ما اخلي 100 عين مفتوحه بجلدها. سادة علي يا خاتون، لا تعذبين نفسك، امشي لغرفتك، امشي ارتاحي، اسوي لك عصير نومي يرتاح قلبك. ايش بقى لهالبيت؟ انت عموده واساسه. فرجة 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 فرجة، اكو احلى منها. سكتوا لك؟ ترقصين ومش غادية نار؟ وش ترديني اسوي؟ ها؟ ايش ترديني اسوي؟ بشوف بجيت لا طول طمع اسود ولبست، ايش ترديني بعد اسوي؟ تحترمي ذكرى والدنا الميت وانت شوية بيعي ثقل. ليش شفتي مني عيني؟ ها ولك؟ ولك عبالك ما شفتك؟ عبالك ما شفتك وانت تأشرين بيدك؟ المن؟ انت تعرفين المن. كان استحيت من نفسك. كنت تراقبيني وليش؟ لا انا شفتك بالصدفة. كذابة، كنت تراقبيني، عيونك لازقة بظهري، وين ما اروح وين ما اجي. غيورة. اغار؟ من شنو عيني اغار؟ ايش حالنا ما هو يمشي دكو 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 دكو، وكان ايش قلتي؟ شكو بيها، شكو بيها. قبلها كان يمشي مثل الرمح، بس ولا ذيك الروحة رجع وهو مسروق منه نص جفه. ايه رجع هو يمشي تكو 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 تك، والله الله وحده يدري بعد شنو اللي راح منه. اسمه رجال، اسمه رجال، شعره حلو وعيونه حلوة، صوته حلو. حلو. وعيونه وراي وين ما اروح، وين ما اروح. تنحمد فتت عرس، تنحمد نرتيلة، لم تظل طول العمر وتحكي ولا غيلة. تنحمد فتت عرس، تنحمد نرتيلة، لم تظل طول العمر وتحكي ولا غيلة. بس هو الموجود. هاي النوبة انتي؟ بس هو الموجود. لو أتو بعد مثله اثنين ثلاثة أربعة كل الباطين كبار، الديب مال رؤوسهم وسنين عمرهم حين تهونهم واصواتهم سدا يا بيس، ما بيطلعوا ما بيدوفوا دفوا دفوا. وليش؟ سكتي وليش سكتي، تروح امك تسمعك. اي صحيح. كان مثل أكثر من واحد حلوين، ما مسروق منهم شيء، لا من أجسادهم لا من أرواحهم. كان ولاية ذهب بالزمن ذاك، بس كلهم راحوا، كلهم راحوا، أخذوهم راحوا. لو يردون، لو يظلون، لو يرجعون وهم مو هم. واحنا هنا، احنا هنا مزروعين باللهفة والحنين والرغبة اللي لمست شفقات ونظرة من عيون ما خالت بياضها كذا. وش ضلي؟ وش ضلي؟ وش ضلي؟ ضلي حلمي، وش ضلي حلمي؟ والسنة كل سنة واحنا هنا محبوسين بين هالحيطان السوا وهالأبواب المسدودة، وعيوني عيوني تفتح على ظلمة وتنغلق على ظلمة. وش نحن شرخاتنا هنا بصدورنا؟ وش نحن هالعصمة ما صدر؟ وش نحن لحد ما راح نختلف؟ لا لا، هاني ما اختلف، انا راح اطلع، راح اروح لحد بيت الورانية. شدوا هناك شدوا، ماتوا غير بس الحمام. العب ويا الحمام، العب ويا الحمام، اخذ من ريشاته واسوي لي جناح واطير اطير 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 وياه. راح البس ثوب العرس مالت خديجة والعب ويا الحمام. لا ترى خديجة ما ترضى، ديري بالك تجيني يوم اغراضها. ما عليك، انت سكتي وما حد راح يعرف، بلعي لسانك وسكتي. خدية احلى وحدة بينا، ما يصير تنحبس. ولك ليش احنا محبوسين؟ ايه محبوسين بس بإرادتنا. وش اكو واحد يرضى يحبسوه بارادته يا علي يا نص عقل ونص لسان؟ إيه يحبسوه وراتي، لين علموه من الصغر يقول نعم بني حاكم. وانا سويت كلمة اسمها لا، ما ارضى ما اقبل. ايش هذا بيتنا وبيت ابونا؟ مو حبس. ليش بيت ابونا؟ لما يصير دوب برتابنا مو حبس، حبس حيطان وبوب مفاتيحه مو بيدينا وشبابيك مبسمره. دليني منين الشمس تدخل المثل يجي فيه. وينه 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 هذا؟ وينه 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 وين العريس؟ ها؟ زفوني بعد ما اتحمل، شبابي راح يروح وانا محبوسه هنا. وينهم ذولي؟ وينهم؟ الشباب الحلوين اهل القدم والشوارب المدهونه بعطر الياسمين، وينهم؟ وينهم؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ وينهم؟ ما جو هجة؟ شنو؟ شنو هي؟ فزعة وكرفتهم كلهم؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ وين راحوا؟ ولكم زفون بس كون الواحد يريد قلبي يريد قلبي. ايش طلعك من غرفتك؟ امشي امشي اشوفك الخاتون. ختولي انا ما خايفة من عندها، انا محتصرة. يلا وين العريس؟ صيحوا. شوية شوية، لا مو شوية، اريد هواية ريحه، اريد يصير فوق راسي غيمة من الريحة الطيبة، اريد اصير مثل شده ورد وتفوح. خلينا اجيك مو تقهرها، تشتهي وتستحي، مرية باردة مو دم اللي يمشي بعروقها ثلج. بعد ابني ليش كان يركض ورا هاي ورا ذيك؟ غير من وراها المرحوم جد المرحوم راح الدار حقه، مو وقت هذا الحكي. ابني مات؟ ايه. زين سوى، زين سوى، ما زين سوى، زين سوى، ما زين سوى، زين سوى، زين سوى، زين سوى مات. بس هو ميت من زمان. يعني اتذكر ايش وقت مات. اليوم جابوا ذيك الليلة دم طوله لا ايد ولا رجل، خلوه يوقع ورقة ورا ورقة، ورقة ورا ورقة، ورقة ورا ورقة، أوراق. أوراق إيش؟ أوراق إيش جدة؟ شلك بهالسوالف؟ أوراق أوراق جرت وراها روس، راس ورا راس، راس ورا راس، راس ورا راس، راس ورا راس، وقبس راسه على جتفه، بس روحه مو وياه، مو وياه، مات وروحه مو وياه. مات، لا ذمة ولا ضمير، مات. يلا يلا تعالوا تعالوا رقصوا لي، رقصوا لي، رقصوا لي، رقصوا لي، رقصوا لي. يلا شوفوني شلون طالعة مثل اللعابة، ماكو بحالاتي. وين الدقة وين الدقة وين الدقة وين الدقة؟ منو طلعها؟ جدتي. صباري مثل ما وصيتك تديرين بالك عليها وتقفلين باب غرفتها زين. وداعتك خاتون بيدي سديت الباب، ما ادري شلون تفتحه وتطلع. وش نجيه؟ نجيه انا ضجت، اريد اتزوج، استوحشت، اريد ونس وياي بالبيت، اريد اسمع ضحكة رجال بالبيت، اريد اسمع دبجة رجله وهي تخطى عتبة البيت. هي وش نجيه؟ نجيه اريد احس بنفس دافي بهذا البيت. كان البيت يبد وراح يموت من عطشه، وكل البيوت تموت اذا ماكو نداوة محبة بيها. اريد اتزوج، اريد اتزوج. اخذيها صباري، امسيها، ربطي ايديها ورجليها. لا الا اتزوج. يلا طلعي الحمرة مالتي، طلعيها. ليش ضامتها؟ ترديني ابقى بوجه اصفر وعيون جامدة مثل عيونك؟ طلعي الذهب مالتي، طلعيه. الا اتزوج. اخذيها من قدام صباري. امشي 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 لغرفتك ورجعي، هسه وقت زواج. اسمعي اسمعي اسمعي، اقول لك اسمعي اسمعي، هو العريس ينتظرك جوا بالغرفة. ينتظرني بالغرفة. ايوه شلون عريس شاب بالباكيت، لا تعبان ولا نقبان، لا ماخذي ولا جايبي، سر مهر على ايدك الدشني. امشي عاد. يلا. زفوني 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 زفوني. شكو؟ ليش واقفات؟ ماكو شغل تسووه، يلا كل واحدة لمكانها. مضيع جنت يا مدلل ولا جيت. شلون اصبر، شلون اصبر يا عيوني، شلون اصبر انا، شلون اصبر، شلون اصبر، شلون اصبر لعد شوفك ولا جيت. من اشوف انك، من اشوف انك علي، من اشوف انك علي، من اشوف انك علي، من اشوف انك علي تبو بوياي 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 بوياي، من اشوف انك علي، من اشوف انك، انا من اشوف انك علي تبو، من اشوف انك علي تبو. وحدي ويا كل هذا الجنون، ويا كل هذا الوجع، كل وحدة تدور على مطلبها وبس. أنا ما حد فكر بي، بحالي، بهموم، بوحدتي. راشد، راشد بارد من زمان، قلت ماذا وقت جروحي؟ ضليت على وشبابي حتى لا حد يسمع مني ولا أنا وياي ومو وياي. رشد، رشد مو رشد، واجب، واجب ينقلب مني الخوف وبس. ما في يوم، ما في يوم حركني هزت روح لو رجفت قلب. واجب، واجب الخلطة وبس. فرحتي ونستي غيري بحضن غيري. أنا وحدي ما بس دموع، دموع، جسم يتحنط يوم ورا يوم، يوم ورا يوم، يوم ورا يوم. وحي خاتون، خاتون لا تحيرين، تنحل. أنا أدري بيك شايلة هم البنات. ما عليك، ما عليك بالهم اللي أشيله. البنات أنا قادرة عليهن. يوم اللي أحس الأمور راح تفلت من إيدي أحرق البيت بنفط. إيه، أحرق البيت بنفط بكل اللي يبيه. تقدرين جبارة وقلبك حجر. إلهي سيدي مولاي، ايش وقت تفكني من هذا الضيم؟ خلاص أباري، خلاص أباري، لهديلي، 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 خلاص أباري. ولك شو مسوية بنفسك؟ بس لا شافتك أمك. وين ثوبك الأسود؟ وين وديتي؟ يما لابسة بدلة خديجة، هسه تجي تحرق البيت عندك. لا خلاص أباري، ما حد يدري. تعالي بس، تعالي، تعالي احكي لك. تدرين ايش شفت هسه؟ شفت عيني هر لو ديك وانا اعرفك. لا خالة، بلي شقة، بلي شقة. شفت سيارة، سيارة كبيرة، كبيرة، مليانة جنود، شباب، شباب حلوين، بس كان التراب مغطيهم. صحيت عليهم ووشرت منهم بيدي. هي شباب، هي شباب، أشرت منهم بيدي، هي شباب، أشرت منهم بيدي. خلاص أباري، ورشيت عليهم مي، رشيت عليهم مي، رشيت عليهم مي، رشيت عليهم مي. جوك. لا لا خالة صباري، ما حد شافني، ما حد، بس هو من عيني هاشم. أنا مجودة فدوى روح لك يمه، عوفي الهاشم، ما عليك بهاشم، عوفيه. أعوفه؟ إي. أعوفه؟ إي. ليش خالة صباري؟ ليش أعوفه؟ إذا هو وين ما ألتفت أشوفه يدور ورايا، يدور ورايا، ليش أعوفه؟ ها ليش؟ ليش؟ راح يتزوج أختك خديجة. شنو؟ أمه إجت على أمك وحكت وياها واتفقوا على الخطبة. بس خديجة أكبر منا. أكبر منا، أصغر منا، خوش فلوس عندها. لا لا لا، ما أقبل، ما أقبل، أحرق البيت على راسه. ما أقبل. ايش طلعت؟ الجاي يحرق البيت والطالع يحرق البيت، الله يعينك يا هالبيت. وينها؟ وينها هذه؟ وينها؟ وينها؟ ليش؟ ليش ماجدة؟ ليش تاخذين بدلة عرسي؟ ليش تلعبين بأغراضي؟ أخذتها حتى أقدرها، شكو بيها يعني ما يصير؟ لا ما يصير، كل شيء تغار مني وتحزني. نغار منك؟ نحزك؟ على شنو نحزك عيني؟ على جمالك لو على دلالك؟ انت لا تتصورين احد يعاين بوجهك لو ما فلوسك. وليش؟ فلوسي؟ على الأقل عندي فلوس، وأظن أكو ناس راح يعاينون بوجهي، ولا عليك أنت راح تظلين طول عمرك بين أربع حيطان، تخيطين وتحوكين وتنتظرين ابن الحلال لو يجي لو ما يجي، لو راح تلقين نفسك وأنت بحضن رجال أكبر من جدك. لا لا، ما أقبل، ما أقبل، أكسر كل هاي الأبواب وأطلع. ما أريد، ما أريد أتنفس أنت ذبلتي. ما أريد، ما أريد يروح عندي بريقة. سمعتي لو لا؟ أحفر هاي الأبواب بأظافيري وأطلع. إذا قدرتي تطلعين عود تعالي شوفيني. سمعي، ماكو طلعة منا إلا بأمر، لو زواج لو موت، فهمتي؟ يلا يلا نزعي البدلة مالتي، نزعيها نزعيها. ليش؟ رايدة تتزوجين بيها مرة ثانية؟ ليش لا؟ مو أحسن ما قابل وجوه كان مليانة حقد وغيرة؟ نزعي البدلة. ما أزعل. لا أقول لك نزعي. ما أزعل. كافي كافي، شلون؟ ألزم بيدي عصا واشباكم كتل. باقت بدلتي مني بلايا ما تقول لي، والله الله اللي يعلم شفت من كدوري بعد. كذابة، أخذتها حتى أقدرها. رجع البدلة لأختك، سيري الأبيض وأبوك ما صار له غير أيام القبرة. ضربيها ضربيها، أدبيها، لو تخافين عليها لأن هذه بزر القعدة. ليش لا؟ حقك بنتك وتخافين عليها، ما تريدين تأذيها مدللتها. لا خديجة لا، انت هماتين بنتي. لا أنا مو بنتك، أنا بنت رجلك، مقامي ورا مقامها. لا أنت تحبيني ولا هن يحبني، أنت تكرهيني. إي تكرهيني لأن أذكرك بالمرة اللي كان أبويا متزوجها قبلك، بالمرة اللي كان يحبها أكثر منك، بالمرة اللي زوجك حتى تربين بنتها، بالمرة اللي خلتك بحياة رجلك وحدة، وحدة ما إلها معزة ولا إلها قيمة، زوجة، زوجة قدام الناس ومنسية ومهملة جوا البيت. بس أنا راح أخلص، إي راح أتزوج وأخلص، وإذا الرجال اللي تزوجته أول مرة راح مني غفر وما رجع لي منه غير بس تابوت مبسمر وما أدري شكو جوا، هالمرة راح أجلب بالرجال اللي يجيني بإيدي وسنوني حتى أخلص، حتى أتزوج وأخلص. كافي عاد، كافي كافي، راح أعطيك بدلتك، راح أعطيك إياها، وعساك ما تتهنين بيها. وليت؟ خاتون الدقاق يفك اللحين، رخ ايدك شوي. شلون؟ شلون؟ افتحها واخليها تتفرد مرة. انا كل هاي الشدة وما قادرة اسيطر عليها. هالمرة رخي ايدي تفلت، تفلت بعد ما تفلت صباري تفلت. البنات راح يختنقن، والخنقة تخلي الواحد يطلع من ثوبه، وهذا الرجال اللي خطب اختي هيج بالطور ان النار اللي جوا الرماد. شو تقصدين؟ خديجة أكبر مني وتزوجت قبل، ولو ما تهنت ويا رجلها المرحوم راح من ايدها مثل ما راحوا الشباب وهم بحيلهم وقوة درعانهم. بس شو نسوي خاتون؟ شو نسوي؟ موجة لفتنا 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 وصحينا كل واحد مضيع له. وانتي انتي ايش ضامن الصباح؟ ايش ضحكك وشقاك ما يصدق هذا حكيك. انا ضاع مني الهواية وبعد ما يرجع. ايش ضاع صباري ايش ضاع؟ رياجيلك الثلاثة؟ وشكو بيها؟ زواج على سنة الله ورسوله. هسه هم وينهم؟ ايش حصلت منهم؟ الاول شمع الخيط وراح بعد ما يرجع، راح يدور له على دنيا جديدة ما يركض بيها مثل البغل والعشا خباز. والثاني، الثاني زرب قلبي، الثاني عض لسانه ومات بعد ما انكسر ظهره، كان شايل حمل للغير. والثالث، الثالث اخذوه يسدون بيه نقص العدد، لا هو رد ولا العدد اللي سد. بشكيك دموع زادت علي جروح من نوح المحروم، قابوا النها قابوا بشكي لك. عشتي حياة الصباح، عشتيها مثل ما تردين. ما ظليتي ليلة من الليالي وحدك، وحدك تتقلبين على فراش بارد، عيونك على وسادة فارغة، فارغة من عيونك قابل عيونك. تمدين ايدك، تمديها صباري، تمديها مثل زمين، مثل زمين غير بس الريح، ريح تصبر بإذنك، وآهات وأنين وضحكات، ضحكات تجي من بعيد، تشعل دمك وتوهج الجمر بين خضوعك. عشتي حياة الصباري، عشتي. خير، كل واحد بياخذ نصيبه. لا الأمور مشت مثل ما احنا نريد، كان القاع ما لمتنا، كان مدينا ايدينا لغيوم السما البيضة، كان طرنا ويا عصافير الفجر، بس آخ ما اسود انطش على الصبح وظلم لونه. أني ما عشت حياتي مثل ما أني أريد. لما تنامين على خوف وتصحين على خوف حرام تقولين عشت يوم. كافي صباري، كافي، هم يكفيني وهم ذول البنات كثر من سواد ايام. خاتون اسمعيني ولو مرة واحدة، هذا الرجال راح يسلب عقولهن. احكي هو صغير وكل وحدة منهن تشوف نفسها هي أحق من خديجة بيه، وبتاخذين الصدق. أنا راضية عليه، أشوفه عينه زايغة يعاني على هاي ووحسة يم هاي. لا صباري، لا. هو أول ما أجى راد خديجة، قدم النشان إلها. هو ما رايد خديجة، جاي على فلوسها، بس نفسه بغير مكان. وبناتك هالايام وحدتهن صايرة مثل النمرة الجوعانة، بس تريد تخمط لها شيء، خاف يتخامطن بيناتهن ويفترسن بعضهن. لا، راح ازوج خديجة الاسبوع الجاي. اي خليه يقطع المهر، ورا ما تطلع الأربعين مالت المرحوم تتزوج السلطاوي. خاتون خلي البنات يتنفهن، يتنفسن، يشوفن بشر، يفترن بالولايه. ايه حتى الناس تتفرج عليهم ونصير حكاية. هو منو بالولايه؟ تقول لي منو بالولايه؟ كان انا رحت. منو بالولايه غير الشياب والناقضين وصبيان توها خاطه شواربها، ما تعرف شلون تبدي ومنين تبدي. ما عندي بنات يطلعوا والناس تتفرج عليها. سدي حلقك صباح، سدي حلقك وشوفي شغلك. طلعان عافية يفترن بالولايه. على غفلة شالت خشمها وطلعت، ولا كانها كانت تشكي وتبكي، حاسدتني على فقري، بس على عنادك انتي وفلوسك وكشختك ونفختك ما توصلين الي. على الاقل انا حلوة وطيبة ومحبوبه، ويا رجال اللي تزوجني حفت رجلي وراي الله قدر يحصلني. الله، قضيت ايامي بحب ووفاء وحنيه، كان ليلي قصير وسماي ضاويه، بس اخ شو اسوي للوقت لغبه. وين هي؟ وين هي؟ زاهر. فتحت الشباك. شلون فتحته؟ هذا يراد لحيل يا ابو حيل، يا الله تنشلع بالساميره المزنجره. فتحته فتحته، والله يدري ليش فتحته. يجوز تريد تشوف اللي واقف قدام البيت، لو اللي يمر من يم البيت، لو اللي يدور داير ما داير البيت. شنو قصدك من هالحكي؟ هاي شنو خالة صباري؟ معقولة ما تعرفين ايش اقصد؟ علمني يما، انت هالايام ما تنحزرن. خالة صباري، بالليل صار ايام بالليل اسمع اصوات، حركة، تنهدات، حفيف ثياب، اصوات مبهمة مبدورة تدور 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 بالبيت. كل مرة اسمعها من جهة، مثل ارواح لايبة وتريد لها منفذ. يما يما، صوت الليل مسموع، هذه حركة الحمام ورا البيت. لا لا خالة صباري، الحمام صار له زمان ورا البيت، هاي اصوات جديدة. شو انا ما دا اسمع، خاف تتوهمي. ها؟ اتوهم؟ ها؟ جت علي، خلنا نسألها ونشوف. اني اتوهم لو اللي دا يصير صدق؟ خير، شكو؟ اشو هذا البيت ما ادري شلون صاير. علية علية، بالليل هالايام تسمعين اصوات وحركة؟ ها؟ ايش بيك؟ ايش بيك تفريتي؟ تسمعين اصوات وحركة؟ حركة واصوات بهذا البيت اللي دا يموت من برودته وحتة. يا ليت يا ليت تجي ليلة نسمع بيها اصوات وحركات وضحكات وتبدد غيوم حزنه. تدرين خالة صباري؟ ايه. هذا السام اللي سافته بخديجة صوته حلو. سمعت من يسوي يا أمه، ترى الصوت للساعة من بإذني طوله حلو، ولو يعرس برجلي يمنا بس طوله حلو، لو يتمدد يمي يصير أطول مني. شو ايش احكي؟ يتمدد يمه طوله، وجدتي منين اشتر حتى تمدي يمه يا نص عقل نص لسان؟ تنحمد فتن عرس، تنحمد نرتيلة، أنت طول العمر والأدونا غيلة. يما رباب، خلي اختك تقول اللي بقلبها وترتاح. هسه انت ما تتمنين شاب يوقف بطولك، واذا يريد يخلي شفايفه على خدودك يحني رقبته لحدك. لا لا، شو الدنيا ما فيها غير بس رياجي؟ اسم الله عيني، اسم الله. خايبه ليش هو اكو احلى من الرياجيل؟ ليش هي المرة تصير مرة وتحس بنفسها مرة من غير رجال يشاقيها ويناغيها ويلاطفها ويتغزل بيها؟ خالة صباري، هو السواد حلو. يمه ولك يمه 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 يمه، لا تلجمين جروحي. خايبه وينك واحلى من الزواج؟ شريك العقل والروح، رجال يقاسمك الخبزه وجرعه الماي، ظلك بالصيف ودفو بالشتاء. بس خالة صباري يدورون الرسال والمرأة وهو يتعاطون ويتساعدون. هيا يمه، هيا هاي حلاوتها، زعل من اجل الصلح. خايبه يمه انت غير ما ضايقه طعم الصلح شنو؟ اني ويا رجل الثاني كنت اخلق لي زعله من جوا القاع حتى يصالحني ويدللني ويشاقيني، ويا يوم اريد هوايا يوم اريدك، والهم عشان يتراب وسديده، ويا يوم اريد هوايا يوم اريدك، والهم عشان يتراب. خالة صباري، ليش ما تتزوجين هسه؟ تزوج. اي. اشوف وقت يما حلو، كان الوقت ساحي صافي، إلنا البيوت بيبانها مشرعة. والخبزة تكفي عشيرة. هسه الوقت اكبر اكبر، مليان رماد، مللنا من عيشتنا، ارواحنا تريد تطفر من ثيابها. ما اقبل، ما اقبل بعد، ما اقبل، ما اقبل، ما اقبل. سمعا، ما اريد وحده منچن تدخل غرفتي ولا تلعب باغراضي. يما شجعت خديجة سم برحمن، شبيك اليوم؟ خليها، خليها خالص صباري، خليها، ما صدقت تلقى واحد يتزوجها، ليش تريش علينا؟ سبيس اي خديجة سبيس، لا تزعلين من عندنا، مو احنا نحبك. انت ما تحبني، انت اللي تغارن مني، تغارن من ثيابي اللي علي، عيونك مزروعة بظهري وين ما اروح، وانفاسك تحرق رقبتي، حتى من يجي خطيبي حتى يشوفني اسمع الهاتشن وطقطقات اسابيعك محترقات بنار الغيرة والحسد. نحسدك؟ على شنو نحسدك يا مسكينه؟ على هذا اللي دفن نص رجله هناك واجا هنا حتى يدفن نفسه عندك؟ على شنو؟ على شنو؟ على هذا اللي دفن هناك، هناك دفن شبابه واجا هنا حتى يدفن رجولته عندك؟ على شنو؟ شكو عندك؟ شكو عندك انت رماد؟ رماد نار مطفيه، شكو عندك؟ اكو غير الفلوس؟ اكو غير الفلوس والذهب المعلقات هنا هنا، مهر الك، بالي مهر، مهر الك، ومطمع مطمع للمساكين حتى يلقون مثل الدبان. سكتي لك، سكتي، ترى اجاك لسانك، انت اكثر وحده تغارين من ايه، اذا انا عندي ورثي يسترني ويغطي عيوبي، فانت شنو اللي يغطيك وانت كلك عيوب؟ توفي عالتوفي عالتوفي عالتوفي، صوتكم عالي اخاف امي تسمع. وينها؟ وينها خالتي تشوف وتسمع؟ وين خاتون؟ تعالي تعالي شوفي، قسما برحمة والدي إذا أعرف أكو وحدة منكم راح تتقرب من خطيبي أو تتحارش بي، أنا أعرف شغلي وياها. ومن متحارش بي عيني؟ كل تحارشتن بي، بالرايحة والجاية تخلقن ألف حجة حتى تحجن وياه. عبالك ما أشوف، عبالك ما أشوف، صايرات عيون وأذان وأصابع تلبشن وراي، الشمشمة خطواتي، بس ترضى تعرف شكو عندي وشكو وراي. خلي خطيبك هذا يبطل يتحرش فينا. ايش عنده؟ ايش عنده يفتر؟ يفتر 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 داير ما داير البيت بالليل، ايش عنده؟ قلت لك كذابة. ليش اكذب؟ رجل هذا طمعان بكل وحده بهذا البيت، بالي طمعان بكل وحده بهذا البيت. اني اذا علي ما افكر بيه، لا يبقى بس هو. اني اذا اريد افكر برجال، افكر برجال هو كامل، بالي كامل، لا يعرج ولا يكذب ولا عين دايرة منا ومنا. رجل هذا يا مسكينة لين بيعيش، لين بيعيش قبل ما يندمن وياه. شفت لك؟ ترى جاب اختي. كافي كافي عاد. كافي سكتي كافي سكتي. بعد ما بكيت ما اريد صوتي يعني بهذا البيت غير صوتي. يا خديجة الاسبوع الجاي تقطعين المهر، وراها بكم يوم ترحين لبيت رجلك بلي صوت وبلي نفس، وانت ما اجى مكان غير هذا البيت. ما احد يعرف ايش صار هنا، حتى لا يعرف الفنجان وحده واحدة. أنا الدنيا متعبتني، تصيرون انتم والدنيا علي. كافي كافي، صار سنين حامله كل هذا الخراب، كل هذا الخراب اللي مالي هذا البيت ومالي روحي. ولدي اشوف شلون بدي من ارواحكم. خراب ولكم، خراب خراب. فتحت عيوني على خراب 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 كبر وياي، وصلني الباب قبري، هو يكبر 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 ويكبر ويقعد على صدوركم، يكبر يكبر يكبر. تشكيلك هموم زادت علي جروح من نوح المحروم، جابوا النها جابوا بشكيلك هموم زادت علي جروح من نوح المحروم، جابوا النها جابوا بشكيلك هموم زادت علي جروح من نوح محروم، جابوا بها جابوا بشكي لك هموم والله زادت علي جروح. من نوحي محروم. الكل سكتت، حسبالك ايد انمدت على الكل وسكتتهم، حتى القمر ما راضي يطلع. يمه غيوم الدنيا التمت على صدري. ربي ربي دخيلك، ربي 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 عدي هاي الليلة على خير. ربي ربي دخيلك ربي. خالص ظهري. ايش بيك يمه؟ شجاجان ليش قاعدة لهالوقت؟ خايفة. اسم الله يمه، اسم الله، اسم الله عليك. خالص ظهري. يصير الواحد يموت وهو حي. اي يمه يصير يموت وهو حي. لعد احنا هسه عايشين دا نمشي بالقدرة. روحي يمه عوفي هاي السوالف وروحي نامي بغرفتك.